هنقول مع بعض ماشي؟ يلا. بحبك بحبك وبحبك لما وبحبك لما جيبي لي اللي انا عاوزه من السوبر ماركت. بحبك وبحبك لما بتندهني كده فجأة تقولي ايوه فجأة كده من غير اي حاجة، من غير اي سبب. بحبك لما وبحبك لما ايوه بتجيبي لي هدية. ماشي. كل حاجات لازم اجيب لك؟ لا انا ما اعرفش، قاعد بفكر مش عارفه افكر. لا، في حاجة انت بتقولها كل يوم بس مش هقولك عليها. بحبك وبحبك لما بتقولي بتبعتلي فويس نوت وتقولي يا ايوه وحشتيني، هتيجي امتى تاخديني؟ بحبك وبحبك لما بتقولي لي بحبك. بحبك. بحبك وبحبك لما بتقولي بحس بالأمان لما بتغطيني، ممكن تغطيني؟ بحبك وبحبك لما انا كده قلت 4. مش عايز تقول تاني؟ خلاص خلاص، مش لاقي حاجة تحبني عليها؟ مش عارف، في حاجات كتيرة مش عارفة اختار ايه. اختار أي حاجة استر بيها نفسك.